5 فنانين فلسطينيين يشاركون حاليا في معرض تشكيلي بعنوان عودة الحياة، والذي ينظم في جاليري قدرات للأعمال الفنية بالعاصمة الأردنية عمان، وبمشاركة فنانين من 5 دول عربية. هذا المعرض الذي يستمر حتى 21 من الشهر المقبل يقام احتفاء بالفنان التشكيلي الفلسطيني الأردني الراحل إسحاق نحلة، والذي يعتبر من رواد الفن التشكيلي في فلسطين والأردن منذ سبعينيات القرن الماضي. الفنان التشكيلي إحسان البندك متحدثا لصوت فلسطين عن مشاركته في معرض عودة الحياة. تمت مشاركتي في معرض لمجموعة من الفنانين الأردنيين والفلسطينيين ومجموعة من الفنانين العرب. كان العدد بحدود 10 في معرض بعد طول غياب عودة الحياة. تمت المشاركة بمجموعة من الأعمال، عملين لكل فنان في هذه المشاركة، وكان الافتتاح وبحمد الله يعني يعتبر جيدا جدا بحضور عدد كبير من المهتمين في مجال الفن. أما الفنان الفوتوغرافي عبد الرحيم العرجان مدير جاليري قدرات فأعرب عن سعادته بعودة الحياة. معرض عودة الحياة هو معرض يضم 11 فنان. هدفنا من هذا المشاركة هي إعادة الحياة لما بعد 18 شهر من حجر الكورونا. شارك فيه 5 فنانين من فلسطين والمغترب، بالإضافة إلى 2 من مصر ومن سوريا. واحتفينا في هذا المعرض بالفنان الرائد إسحاق نحلة رحمه الله، مواليد بلدة نتيف، وهو من رواد الفن الأردني والفلسطيني على السواء. عودة الحياة تجسدت في هذا المعرض بالعاصمة الأردنية عمان بعد 1.5 عام من تجميد الأحداث الفنية في العالم، والتي تحول معظمها إلى عالم النشر الافتراضي بسبب انتشار جائحة كورونا.